السلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد sur ma chaîne لسلر مع فدوى. الفيديو متاع اليوم باش نحكيو فيه على الباج دو غارد اللي نخدموها في الباوربوينت pour présenter notre projet de fin d'études. D'accord. Donc كيما تعرفوا أهم حاجة في pour réussir soutenance نتاعك هو l'exposé نتاعك. Donc لازم الواحد يخدم l'exposé بالباهي معناتها يخدمو correctement، ما تكونش information ناقصة و bien sûr avec les animations والكل. دونك الفيديو نتاع اليوم باش نعطيكم فيه الباج دو غارد اللي هي مهمه برشا، وديجا هي الواجهه نتاع خدمتك اللي باش تكون افيشي اول ديابوزيتيف في معناتها افيك الداتا شو ولي بروف باش يتفرجوا فيها، دونك باش يقراو تو لي زانفورماسيون اللي موجودين فيها. دونك باش نعطيكم السبيتش اللي لازمكم تقولوه بفيرسيون بالفرنسي وبالانجلي، وباش نوريكم كومون تيليشارجي هكا دي زوتي باش بوغي سور الباج دو غارد باش تجيكم مزيانه وتحفونه. داكوغ. واهم حاجه محضره لكم une petite surprise في la fin du vidéo. دونك اللي ما عمل جيم يعمل، واللي مش عامل ابونمون واللي مش عامل ابوني يعمل، وبيان سور تبعوني ومشيو معايا. انا مانيش باش نحاول نعطيكم تو لي استوس و بليزيور هكا دي تروك باش فريمون ديابو نتاعك يجي تحفون تو. دونك لي موديل اللي باش نخدموا عليها، انا ما نحبش نطول عليكم برشا وندخلوا في معناتها ندخلوا في الكونتوني نتاعنا. نبدا نوريكم دي زيكزامبل. في الاول مثلا شفتوا هوني مثلا هذا الديابوزيتيف هذا، ثم هذا الديزاين. اول حاجه التومبليت، راني باش نعمل فيديو على التومبليت من بعد ان شاء الله. داكوغ. دونك مش لازم ندخلوا في لي ديتاي، جوست توا نحكيو على اهم حاجه. كيما تشوفوا هونيا لازم فازت هنا مثلا تكتب مينيستير ديدوكاسيون سوبيريور، الكل تنجم تحطها في الباج دو غارد، وبيان سور اسمك واسم بينامك، واهم حاجه الدات نتاع السوتونونس، ou asséminer les membres du jury, le président, le correcteur ou l'encadrant pardon تاع السوسيتي ou l'encadrant تاع l'université اللي تقرا فيها، وبيان سور اهم حاجه اللوغو نتاع ليكول. وكانك في شركه وعندها لوغو تعمل لوغو. واهم حاجه زاده بمحل برشا حوايج مهمين هما نيميروتاسيون دو باج. راهو لي نيميرو دو ديابو مهمين برشا. نهار الاكسبوزي يكون الباوربوينت نتاعك فيه نيميروتاسيون. باش تقولوا لي علاش؟ على خاطر كيف تكمل البريزونطاسيون تاع الاكسبوزي نتاعك الجوري باش يقولوا لك مثلا هذا نورمالمون الكوريكتور باش يقول لك ارجع للديابو 5 امشي للديابو 10. لازمك تبدا، لازمهم يكونوا نيميروتي، خاطر انت وقت tu vas بريزونطي الخدمه نتاعك الجوري ils vont prendre note. باهي. دونك اول حاجه باش نعملوها باش نمشيو وحده بالوحده. دونك باش نعمل كونترول ان باش نحل دوكيمون جديد باوربوينت. داكوغ. باش نعمل كونترول ان ونسيبريمي كل شيء. باش نبداو تو في الديزاين. باش نمشي انا باش نوريكم انا كيفاش نخدم هكا معناتها دي تروك نوريهم لي زيتيديون باش يخدموا يحضروا. باش نمشي انا مثلا في جوجل نكتب مثلا كاري نوار ونمشي الايماج يخرجوا لي هكا دي كاري نوار. داكوغ. نكتب اللي نحبه، اي ديزاين يعجبني نقول انا نحب بارتي نوار. جوست اكزامبل مثلا عجبني هذا باغ اكزامبل شفتوها عجبني باش نكليكي بوطون دوات انريجستري ليماج، نعمل انريجستري. باه نمشي انا للبارتي انريجسترمون بيرو باردون تيليشارجمون. دونك نمشي لتيليشارجمون جو سيليكسيون نعمل كوبي. داكوغ. ونرجع للباوربوينت نتاعي ونعمل كولي. باه شفتوها باش نشد نكليك عليها دو فوا وتجيني هنا كروب. نورمالمون باش نعمل كوم كوا باش نصغر فيها شويه. داكوغ. والكاليتي ما تفسدش، مش معناتها نقص منها. دونك قصيت منها باش نطلع هوني وجو في لا تيري في الجناب كيما هكا. هذا جوست معناتها باش نخدموا هكا ديزاين سامبل واللي يكون برو ومزيان. كي نعمل انا ديابوراما شفتوها كيفاش تجي بامال حاجه سامبل. توا ثاني اهم حاجه هما لي ليغو. اي باج دو غارد لازم يكون فيها مينيموم ان لوغو اللي هو نتاع اليونيفرسيتي اللي تقرا فيها. دونك جيست تمشي لجوجل تكتب اسم اي يونيفرسيتي تقرا فيها. داكوغ. مثلا منعرفش انا ليكول ناسيونال دانجينيور هنا دوسفاكس لينيت كوم ونمشي الايماج. نورمالمون خرجوا لك اي لوغو تحب عليه. داكوغ. كي ناخذوا لوغو نتاع لينيس نعمل له كوبي نعمل انريجستري ليماج. باه عادي جو في انريجستري ليماج ونمشي كالعاده نعمل لها كوبي.
نسيليكسيونيها نعمل لها كوبي ونرجع الخدمه نتاعي. باهي هذه عملت لها كوبي، نصغرها من الجناب ديما بجاه ربي. ديما كي تبدا عندكم ان ايماج صغروها من الجناب باش ما تفسدش الكاليتي نتاعها، ومن بعد نحطها في الكوان هذا ولا في الكوان هذا عادي. داكوغ هذا اللوغو الاول. كان عندك انت لوغو نتاع شركه معناتها سواء تاخذوا من الشركه اللي معناتها تقرا فيها ولا تشوف حاجه اخرى. داكوغ احنا باش نعملوا اللوغو نتاع لينيتكا ونعملوا له كوبي. باهي هات نكبروه شويه. باهي تري بيان. تو كان نعملها اون مود ديابوراما. شفتوا الخدمه نتاعي. تو نجيو لحاجه مهمه برشا اللي هو التيتر نتاع السوجي نتاعي. باش نعمل انا انسير، باش نمشيو للانسيرسيون، المنيو انسيرسيون نعملو شيب ونكليكيو على هذه زون دو تكست. معناتها تمشي للانسيرسيون، منيو انسيرسيون، في الريبون تكليكيو على فيغور وتمشيو لزون دو تكست تكليكي عليها وتجي هوني وتبدا تكتب. نقولوا مثلا شنو نقولوا، شنو نكتبوا؟ هيك نكتبوا ماركتينغ. باهي نسيليكسيونيها ونمشي سواء هوني معناتها نسيليكسيونيها تجيني هذه، سواء معناتها جو في موديفي البوليس فيا البارتي معناتها من هوني المنيو هذا، ولا نمشي للمنيو هنا من الفوق الفون. داكوغ ستيل. سينو نبدل في الكولور نعملوها في البلون باش يظهر بالباهي، سينو نبدلو في الستيل. اسمعوا في الباوربوينت ما سميش معناتها نورم نتاع لازمك تكتب تايم رومان ولا تكتب تاي دوز والكل، معناتها سي افو دو جوي. كل حد شفتوا توا راه جيت نسيليكسيوني ماركتينغ يا اخي، هذه جي سيليكسيوني هذه البارتي النوار اللي نحبها. دونك ثم حل برشا. اللي ما يعرفش معناتها ماسك دو ديابوزيتيف يمشي يتفرج في الفيديو اللي هبطته انا في الشين قبل هذا، اللي هو كومون كريي ان بلان دو اكسبوزي، بلان كيما هكا. عملت فيديو وريت فيه كيفاش تصنعوا ان بلان كيما هكا انيمي وكل شيء. دونك حاولوا تتفرجوا فيه باش تعرفوا كيفاش تصنعوا ان بلان دو رابور. كيما تعرفوا اهم حاجه هي الباج دو غارد والبلان ومن بعد الخدمه نتاعك. دونك نرجع باش نهز هذه باش نعملها كوبي كنترول اكس باش نمشي هوني فيو نعمل سلايد ماستر. سلايد معناتها ماسك دو ديابوزيتيف، نكليكي عليها تجيني الباج هذه باش نجي هوني وباش نعمل نسكر كلوز. شفتوها تو موجوده؟ شفتوا راه جيستي دو لا سيليكسيوني شيء جي با بلو لا سيليكسيوني دونك وليت فيكس. داكوغ دونك تجيو هوني وتكتبوا. هات نشوفوا احنا تيتر كبير شويه، نختاروا تيتر بالفرنسي، نعملوا حتى réalisation d'un système de gestion copie marketing. et دونك شوفوا تتحكموا تجيو من هنا وتكبروه قد تعملوا من هوني وتكبروا من هوني ومن بعد تجيو تعملوا سونطري. داكوغ هاكا شفتوها؟ هذه مثلا شو كتبت هوني بالماجيسكول وهوني نورمال، انا نحب نرجع هذوما مينيسكول. سي با لا بين نعمل سوبريمي ونعاود نتابي، نو باش نعمل نمشي نسيليكسيونيها ونمشي هوني. شفتوا هذه الا كبيره والا صغيره مكتوب فيها ماجيسكول ومينيسكول، انا باش نعمل لور كيس. هي استنى باردون ماشي تو من التيب نتاع من التيب نتاع الكتيبه. مي بون شفتوا هوني ماركتينغ اي سيبوزون انا نحب نردها كلها ماجيسكول. ترجع هوني هذه غرانتا بوتيتا تبدل مثلا راه ترجعها لك كلها ماجيسكول. شفتوا؟ ترجع تكليكي مثلا لا تحبها كلها مينيسكول. شفتوها؟ لا هيت نحبها كلها مثلا واحد نعملو كابيتال اتش وورد معناتها ماجيسكول في الكلمه الاولى. شفتوها؟ هيك نجربوها نسيليكسيوني كل شيء. نحب كل كلمه الحرف الاول من كل كلمه يكون ماجيسكول. هي هذه معناتها بروميير ليتر ماجيسكول تكليكي عليها. شفتوها؟ هوني انتوما سي افو دو جوي. ما داكوغ دونك كتبت هيت نهبطو شويه مثلا هيت نحب نبدل فيه، انا نحب نعمل هكا نيونس ولا حاجه. جو سيليكسيون كليكي دو فوا تتحلي الفورما. نجي هوني في الفورما نبدل، نجم نعمل شيب افكت مثلا. شوفوا نبدل في هكا في نعرفش انا في لا اله الا الله محمد رسول الله. معناتها فوزافي لو شوا انكم تبدلوا في برشا حوايج. لا نحب الشيء باردون انا فاض نمشي للوورد مشيت لهوني. دونك نحب نبدل في التكست في لي في دو تكست. شفتوا كيفاش التكست يتبدل؟ تنجموا هكا مثلا تزيدوا ستيل. راهو هوني سي افو دو جوجي اللي تشوفوه مزيان والكل ويعبر عليكم تخدموا. راهو ما يقلقش لي زانيماسيون ولا البريزونطاسيون هكا. كان تخدم بحاجه انيمي معناتها لي زانيماسيون ما يقلقوش. دونك الواحد يختار اللي يحب. داكوغ
دونك منعرفش هكا ظهرت لكم ثما دي ديفيرونس. نعملو ريفليكسيون، شفتو هكا الريفليكسيون. دونك نعاود لكم تسيليكسيونيو التكست اللي تحبوا عليه، ومن بعد تتحل لكم هذه فورما منيو جديد. هوني هذا شيب ستيل، معناتها ستيل دو الكاري وين نكتب، اما انا نحب التكست دونك نخدم على التكست. كي يبدا عندي ان كاري ولا حاجه تو نشغلها تنجم تبدل فيه. هوني مثلا نجمو نعملو نحب مثلا الكتيبه تبدا هكا فيها نيونسي في الغوج، شفتو سي افو دو جوي. باهي توا نجيو لاهم حاجه، لازم الديابو يكون فيه نيميروتاسيون دو هوني، معناتها هوني نلقى النيميرو دو بي باج. دونك نمشي لانسيرسيون، داكوغ انسيرسيون، شفتو هوني ثم تكست بوكس وثم هيدر اند فوتر، تكليكي وهذه هيدر اند فوتر هي لونتي تو البي باج. انا شنو نحب نجم هوني نمشي للسلايد نمبر وبرا، معناتها نيميرو دو بي باج نكليكي عليها. يقول لي شو تحب تدخل، تحب تدخل الدات ايتو، انا ما نحبش الدات، نحب كاينه سلايد معناتها نيميرو دو ديابوزيتيف. هذه فوتر ثم عباد يحبوا يكتبوا مثلا اسمهم اللوطه ولا اسم البروجي، عرفت كيما نلقاو كيما احنا في الرابور كي نكتبوه اللي في الوورد، ساعات نعملوا اون تيت ديفيرونت ولا نعملوا بيت باج ديفيرونت هكا تبدا. هذه هي الفوتر، كي كليك عليها باش تشوفوا. شفتوا هوني تزادت، راني باش نحي الفوتر، شفتوها معناتها كاين هذه اخك انا معناتها هذه وحده دات ووحده سلايد نمبر ووحده فوتر. دونك كون فو سيليكسيوني كيما هكا في البوكس تولي لك اكتيف باهي. وهنا يقول لك ابلاي وبيان ابلاي تو اول، كانك تعمل تو اول معناتها ديابوزيتيف اللي باش تخدم بهم الكل فيهم هذوما لي دو يتعاودوا، معناتها الفوتر تتعود وسلايد نمبر معناتها اوغمونطاسيون. كان تعمل ابلاي معناتها مره برك، داكوغ. دونك احنا باش نعملوها ابلاي تو اول. انا جوست باش نوريكم الفوتر. باهي هوني شفتوا اني تو باش نمشي نزيد ديابوزيتيف اخر، نعمل نيو سلايد، هيك نزيدو واحد اخر. باهي وهذا نزيدو واحد هكا فارغ، منعرفش يظهر لكم ولا حتى الفارغ. شوفوا شفتوش فيه، شفتوها تغوا تظهر لكم ولا هيك نكبر في منعرفش. اوكي شفتوها من لوطه هوني اهو فين الفلاش. باهي نرجع نصغر فيه. دونك اوكي في الديابوزيتيف الكل هذه هيك باش نسيليكسيونيها. سيبوزون انا نحب نكبر فيها ولا نحب نعمل لها كولور ديفيرون، جوست نسيليكسيونيها وباش نعمل هيك نجربو كولور، نعملو روج ونعملو هنا ونعملو ونغمونتيوها شويه جوست باش تراوها. شفتوها باهي شفتوها هوني ما تبدلتش في لي زوتر ديابوزيتيف. دونك شنو الحل باش نبدلوها؟ نقعد انا كل مره نبدل فيها؟ نو، تو سامبلومون جو في انولي الخدمه هذه اللي خدمتها نتاع الفوتر نحبكم معناتها نحب نوريكم لقطه مهمه برشا في الفيو. باش نمشي للفيو في الماسك، باش نمشي للماسك داكوغ. هذا الماسك نتاعي هوني ديجا، هذه اللي عملت فيها البارتي نوار، فيها دات وفيها الفوتر وفيها النيميرو. باش نجي هوني باش نسيليكسيوني هذا، نكليك عليه دو فوا تتحلي الباج فورما باش نجي ونبدل فيه. اش معناتها نبدل فيه؟ هات نمشيو باش نبدل فيه، باش نبدل في الكولور. هات نعملو تكست، هذه نعملها اون روج، ومن بعد نحب نكبر في التاي، نكليكي عليها ونبدل. هذه انا كي نبدل من هوني كلهم يتبدلوا. مثلا نعملوا لها 40 جوست باش تشوفوا برا داكوغ. الفوتر نحب نكتب ليتس ليرن وذ فدوى. وهني ثم اللي يحب يكتب اسمه كل ديابو يلقى مكتوب اسمه من لوطه هو بينامو داكوغ، ولا مكتوب اسم البروجي اللي خدمه جيستيون دو حاجه داكوغ وذ فدوى. هذه هي ليدي نتاع الفوتر. وهنا انا الدات ما نحبش دات نحيها، نحبش نكتبها انا. دونك باش نعمل سي بون نسكر الماسك دو ديابوزيتيف كيما قاعدين تشوفوا، ما تبدل حتى شيء. دونك كيف توا باش نمشي للانسيرسيون ونعاود ننسيري الفوتر. الفوتر هو معناتها البيت باج داكوغ. دونك باش نعاود نكتيفي سلايد نمبر، وهذه الفوتر شفتوا هوني ولات باغ ديفو مكتوبه لسلام مسفدوا، تنجم تبدل فيها. وسلايد نمبر تو ان فوا نكليكي ابلاي تو اول نورمالمون باش يوليو النيميرو دو بيت باج باش يكون ان روج وكها. دونك باش نعمل ابلاي تو اول اي فوالا شفتوها. وعلى فكره كي تخدم انت بالماسك دو ديابوزيتيف، علاش الماسك دو ديابوزيتيف باهي؟ على خاطر حتى شو ما تنجمش معناتها كل شيء يجيك هكا مريقل، فهمت؟ ما تقعدش تو شو كي باش نعمل انسيرسيون. شوفوا تو حتى كم تفهموا كي باش نعمل انسيرسيون دو ديابوزيتيف. هيت نعمل حتى كوبي، نشد هذه الديابوزيتيف نعمل لها دوبليكي كوم كوا كوبي. ما نورمالمون شوفوا شفتوا النيميروتاسيون دو باج وحده تتبدل. هذه 3 هذه 2 هذه 1 vous voyez.
ان شاء الله تكونوا فهمتوني. اخدموا كيما هكا وشوفوا باش معناتها النيميرو. اني اول حاجه النيميرو مهم برشا. دكا مثلا سيبوزون انا نحب نبدل كولار، نرجع للفرع. كان ما تخدموش بالماسك لازمكم كل مره تبدلوا. شو كان نبدل هونيا باش تفهموني، باش نبدل هوني نرجعوا كولار بلو. هيك نختاروا حاجه اخرى باش يظهر الفرق. هيك نبدلوا واش نعملوا كولار، خاطرني عامله استنى بهيت نكبروا فيه باش تشوفوا الفرق. المفيد نعملوا موديفيكاسيون كولا بلو وش اسمه. كي تعمل انت ما يتبدلش في لي زوتر ديابوزيتيف كي تخدم بالنورمال بالعادي. هذه شفتوا دو اخك الماسك اللي كي تمشي تبدل في الماسك الموديفيكاسيون تصير في الدوكيمون كامل نتاعك. فهمتوا الفرق؟ والماسك وشنو فيه باهي كي تبدا عندك مثلا هالليماج كان بدلتها هوني شفتوا هكا نطلعها نعمل كلوز نلقاها طلعت فيها من الكل. هيك هو اليوتيليتي نتاع الماسك. ما تبقاش تخدم فيه خدمه معوده تقعد كل مره تمشي تبدل فيه في بلاصه. فهمتوا؟ سينو سيبوزون انا جيت هوني او كسيليكسيونيت هيك باش نبدل فيه. نرجعوا مثلا ما نعرفش انا معناتها اي موديفيكاسيون نعملها هوني. هيك نعملوا ايتاليك، هيك نعملوا سولينيي، زدتها سولينيي داكوغ. نعمل نسكر هذا لا اله الا الله محمد رسول الله. نسكر الماسك دو ديابوزيتيف بالفرنسي اسمه، بالانجلي الماستر. دونك سكر. شفتوها كيفاش ولات سولينيي كلها. هذه التغوا، هذه الدو، هذه الان. نعرفش فهمتوا الفرق ولا داكوغ. دونك هيك خاطرني كبرت فيها وعملت موديفيكاسيون فيها وحده. دونك ان شاء الله تكونوا فهمتوني. 40 جو بونس فهمتوا البلوس نتاعها معناتها نتاع الماسك دو ديابوزيتيف. زيدوا تفرجوا في اللي معناتها يحب يحضر البلان يتفرج في الفيديو اللي في لاشين يوتيوب تلقاوها في الديسكريبسيون في الفيديو. دونك عملنا هوني هذا النيميروتاسيون دو كيت باج امورنا مريقله. دونك نجيو توا البارتي مهمه برشا اللي هي اسم الجوري واسم لي ممبر دو جوري. اش معناتها؟ عادي باش نمشي لانسيرسيون سوا هوني بالفيغور نعمل زون دو تكست ولا نكليكي هذه تكست بوكس هونيا. وباش نجي نحط هوني اش نكتب بريزونتي هونيا. كاينكم مثلا دو في ولا كاينك اون في ولا سا ديبون بريزونتي كيفاش على فا. نعملو بريزونتي بار وتعمل دو بوين وتكتب اسمك واسم بينومك. هيك نكتبو فدوى ونعملو اي سيرين داكوغ. بيان سور اللقب الاسم واللقب وهذوما تجمو مثلا شو تجمو تحطوهم الوسط هكا تجمو اكوتي. دونك باش انا جوست باش نعمل كوبي كولي. دونك نتوما فاهمين كيفاش تكتبوا به. ثم هذه البارتي نتاع اسامي الجوري باش نشفتوها البارتي باش نعمل لها هكا كوبي كولي. نتوما باش تكتبوها به. انا حسيت بيها معمول شويه باش نمشي للماسك دو ديابوزيتيف باش نطلعوا شويه. هذه حاجه نطلعوا شويه وزيد نقص فيه شويه نعمل له كراب نقصه معناتها بال جو بونس هكا يزي نسكر. شفتوا كيفاش تقصوا طريقه. لا دونك نطلعوا هكا. راهو اتو مومون تجمو تعملوا اي موديفيكاسيون تحبوا معناتها اي موديفيكاسيون تجمو تعملوها اتو مومون داكوغ. سيبوزو انا الريفليكسيون ما عجبتنيش نحب نانوليها. دونك جوست كليكيو على هذه elle sera annulée داكوغ. دونك مريقلين نتعداو. دونك هذه البارتي مهمه برشا باش تجيو هوني انكادري بار وتكتبوا الاسم نتاعو مثلا البروف علي كذا. وتعمل من بعد افيك الكلافي نتاع السوري تعمل هكا. هذه ماش تعرفوها ولا نوريها لكم التوش نتاع تابولاسيون. نكتبوا كلافي فيزوال. هذه جوست استيوس كي تبدا تكتب انت. شوف كي تكتب هذه التابه شفتوها هذه هي التابولاسيون اللي تلقاوها تحت حذر الاطفاء. كي تبدا تكتب انت في هنا باش تكتب تحب هذوما يجيو تحت بعضهم داكوغ. شفتوا علي منعرفش انا البروف اسمه علي محمد باهي باش تقعد تعمل اسباس هكا. لا دونك ليدي شنو باش يجيو تحت بعضهم تعمل تابولاسيون تكليكي. شفتوا كيفاش وهني تكتب نعرفش انا مسيو
مسيو اكرم. به شفتوها كيفاش كي تبدا تابيلاسيون يجيو تحت بعضهم مريقلين، معناتها ما تعرفش روحك جوست كليكي هكا يجيو تحت بعضهم تابيلاسيون. دونك باش تقعد الخدمه هكا منظمه، فهمت؟ كل اسم بخاف قدامه. وبيان سور راهو سيليكسيونيو الحاجه اللي تحبوا عليها وتعملوا لها تبدلوا في التيب ديكراتور في الكولور في كل شيء. دونك عندكم هذوما زوز مهمين برشا. دونك بريزونتي بار تنجم تعملوا نفس ستيل بريزونتي بار دو بوين وتهبطوا تكتبوا كانك مسيو ولا مدام. داكوغ، فهمت؟ مدام مثلا انت وبنامتك وتكليكي مثلا هكا تعملها اي، وهنا مدام فاطمه ولا مدموزيل فاطمه. دونك وبيان سور ماذا بيك تكون كوريسبوندونس. هوني عملتها كرا. شوفوا هذه مثلا اونكادري بار، نحب كيفاه بريزونتي بار. دونك شوف باش نعمل، نسيليكسيونيها ونكليكي على الكلافي على هذه كونترول شيفت سي. هذوما ثلاثه الكونترول والشيفت والسي، هذوما ثلاثه كونترول والشيفت والسي بالكلافي نتاعي. نكليكي عليهم بالصوابعي ثلاثه، نسيليكسيوني الحاجه اللي نحب عليها، نعاود نسيليكسيوني هذه اونكادري، نعمل كونترول شيفت والسي. اش باش يصير؟ جو في كوبيي لا ميزون فورم ونسيليكسيوني بريزونتي بار، نعمل كونترول شيفت في. شفتوها كيفاش تبدلت؟ نزيد نوضح لكم. مثلا سيليكسيوني هذه رياليزاسيون، نعمل كونترول شيفت سي، معناتها جي كوبيي لا ميزون فورم. كان سيليكسيوني هوني مادموزيل فدوى ونعمل كونترول شيفت في. شفتوا شجره؟ جي كوبيي لا ميزون فورم. نعرفش فهمتوني ولا؟ دونك فد واه دونك سي بون مريقلي. باه وسيبوزون انا مثلا هذه فدوى نحب نعمل تابيلاسيون، نجي قدامه نعمل فازة التابيلاسيون كيما هكا. ريتو كيفاش يجيو تحت بعضهم. هذه مثلا نعمل لها واحده برك عادي. دونك هذه فاسون دو بريزونتي. تجمو زاده تعملوا كادر وتحطوا فيه اساميكم سينو. دونك لي ليغو مهمين برشا. وهذه وينها؟ المينيستير دونسينيمون سوبيريور، نحبوها بالفرنسي احنا. هذه باش نعمل لها كوبي. نقول لكم على المفاجاه. المفاجاه انه هذا الخدمه اللي قاعده نخدم فيها تو باش نحط لكم اللين في الفيديو و فو بوفي لا تيليشارجي باش تعملوا كوبي كولي هاد المعلومات هذم. وبيان اللي عجبته يحب يخدم بها المفيد والسبيتش. السبيتش زاده باش تلقاوها هونيه. داكوغ. دونك اللي ما عملش باش يعمل. دونك انا شفتو عملت سيليكسيوني كوبي كولي خرج لي هكا بلون. دونك الكولور باش نبدلو نعملوه مثلا في النوار. بيان سور شوفوا ماذا بيكم تخدموا بدي كولور هكا يكونوا بلو نوار، فهمت؟ به سي بون. هذه المينيستير رو تجمو تحطوها ما تحبوا، مثلا كيما هكا تهبطها. داكوغ. تجيبها الوسط، انت تعمل كيما تحب معناتها بريزونت. تجمو زاده تبدلوها تحطوها في الجنب. به تري بيان. تنجم ترجعها في هكا موديل هكا كاري وتحطها في الجنب. داكوغ. سي افو دو جوي. به نكبر روحنا هكا. به مريقل. دونك حطينا هذه. اش مازالت الدات نتاع السوتونونس. النيميروتاسيون مهمه برشا والدات. نورمالمون ديما الاسامي نتاع الجوري والكل ديجا انت باش تطبع الرابور هما يعطيوك الاسامي. دونك باش تحطهم في الرابور الاسامي نتاع الجوري. احنا كتبنا اش كتبنا هنا في دوفون اونكادري بار. لا هذه غلطه، لازمكم تكتبوا دوفون لا كوميتي جوري. تعملوا هذه كوبي ونمشيو هونيا. باردون. به نحب الابليات لحظه نرجعها اون نوار. هذه اللي عملت لها كوبي باش نسيليكسيونيها ونرجعهم اون نوار باش تشوفوا الفرق. به شوفوا هوني دوفون لا كوميتي جوري بريزيدون اكزاميناتور اللي هو الرابورتور انكادرون سوسيتي انكادرون نتاع لونيفرسيتي نتاعك. انا هوني كاتبه ممبر ثم دي. شوف كانك تقرا في يونيفرسيتي عطاوك اسامي لي بروف اللي باش يكونوا في الجوري نتاعك وانت ما تعرفش شنو هو لو رول نتاع كل واحد. دونك باش تحطهم ممبر. داكوغ. كانك تعرف شنو هو لو رول نتاعهم باش تكتب كل واحد تكتب قدامه بريزيدون اكزاميناتور انكادرون. فهمت؟ انكادرون. هيت نحنا نعملو الفيرسيون هذه خير. دونك نجي هوني. داكوغ. شفتوا كيفاش هوني الارا كي نكتب تو مسيو علي اكرم وباش نعمل تابيلاسيون. شفتوا وحده باش نكتب هوني نعرفش انا هيت نكتبوا فدوى ونعملو. شفتوها كيفاش تابيلاسيون
ديما التابيلاسيون يجيو قد قد. هذه هي الحاجه الباهيه في التابيلاسيون كي تبدا تكتب في تكستو. داكوغ دونك تري بيان. شنو اخر؟ وهذه بريزونتي بار. شوفوا تنجموا تجيبوها هنا الوسط هكا. باردون سيليكسيوني. بس انا جوست باش نوريكم تنجموا تكتبوا اساميكم هكا، سي با لا بين تعملوا لا مادموازيل ولا مسيو. اي بريزونتي بار كانك افيك ان بينوم. داكوغ كانك وحدك تجي هوني وتحطها الوسط هكا. بريزونتي بار تكبر فيها شويه. بيان سور سي اتوا دو جوي في ستيل في التيب معناتها في البوليس في كل شيء سي اتوا دو جوي. الحاجه اللي تعجبك هكا وتشوفها مزيانه اخدموا بها. لنا قعدت لنا فازت بريزونتي في الدات نتاع السوتونونس نتاعك. غالي بار حقا تنجمو تزيدو هديه بروجي دو فان ديتود. هيك نهبطو هذا شويه، نهبطو جيري شويه. شفتوا كل مره تزيد حاجه انت باش تموديفيها معناتها سولون خدمتك شنو لازمك تعمل شنو لازمك ما تعملش. داكوغ نجيو هوني نحبوا نعملوا هذه بروجي دو فان ديتود. وشنو خاطر لي ماستر مشكل اسمع راهو هذا الديابو هذا بالنسبه للباج دو غارد هذيا سوا ماستر سوا ليسونس سوا ميموار مش بروجي دو فان ديتود. سا ديبو ما يقلقش معناتها سي نفس البرانسيب نتاع الخدمه. دونك نبدلوها في النوار ونطلعوها الفوق مثلا هكا. دونك لازم نبدل هذه. نرجع للفيو سلايد ماستر نهبطها شويه نشوف سي بون. نهبط شويه حتى نصغروا فيها شويه في التاي. شفتوها بامال. دونك كيما قلت لكم مازالت لنا الدات. دونك هنا باش هنا دوفون لا كوميتي دو جوري باش تجي قبلها تنجم تكتب هكا بريزونتي devant le comité de jury le مثلا نعرفش انا le 13 مثلا juin 2021. داكوغ هذيا كانت تعرف انت ديجا نهار 6:30 معناتها نصيحه مني اكتبوا الدات سواء تكتبها هكا وبيان ثم فاز اخرى تجي تنحيها وتكتب من هوني هذه في عوض ليتسلر فدوى تكتب الدات. سي فوزابل داكوغ معناتها سي افو دو جوي. بهيت هذه انا نحب نبدل لها الكولور. نبدل الكولور نرجعها اون روج. ميمسي انا جنب برشا الكولور بلو كان لاحظتو كل شيء نخدمو اون بلو. سينو اوكي تنجمو تحطو كان اسمكم وهذه اون نوار جوست راهو هكا بريزونطاسيون برا. دونك فوالا اش قولكم فيه. بون هوني احنا ما خدمناش لي زانيماسيون مي هو هذوما اللي خاطر عملت كوبي كولي هما فيهم ديجا دي زانيماسيون. تنوريكم كيفاش تخدموا لي زانيماسيون. ديزولي كنت طولت عليكم. جوست نزيدكم فازه اخيره في الديزاين باش تمشيو لجوجل باش تكتبوا مثلا ايكون ستيلو. هذه جوست استوس ايكون ستيلو تمشيو لي زيماج. انا باش نكتبها باش نختار هوني بلوم. داكوغ باش نشوف اون بلوم مزيانه. سيبوزون عجبتني اون بلوم وين هاي اللي عجبتني انا. باهي نكليكي على هذه وبرا سامبل ونهبط هكا شويه تنلقى دي زوتر بلوم. باهي نختاروا هذه وتيليشارجيها انغيستري ليماج سو. جوست حبيت نوريكم فازه في النيميرو دو بيس باج تيليشارجيها. باهي هذه انا كي تيليشارجيتها افيشي دون لو دوسيي كيف عملت لها تيليشارجمون باش نعمل لها كوبي باش نمشي للباوربوينت نتاعي ونعمل لها كولي. شفتوها ليماج فيها لاغيير بلون باش نسيبريميها باش نمشي هوني للجوجل وباش نكتب هكا ريموف بي جي. شفتوا اللين تو نحطوه لكم في الديسكريبشن. تكليكي عليه تطلع الفوق تجيك هوني تيليشارجي اون ايماج باش تمشي ليماج هذه اللي تيليشارجيتها تو تعمل لها هذاش باش يعمل باش ينحي لك لاغيير بلون باش تعمل تيليشارجي. هي باش نكليكي عليها افيشي دون لو دوسيي وتعمل كونترول سي وتمشي للباوربوينت نتاعك وتعمل كونترول في.
ها هي جاتك شفتوها. باهي ليدي سي كوا. دونك انا حبيت شنو حبيت نعمل اون بتيت ايماج هكا مثلا كوم سي نكتب. دونك هذه باش نعمل لها كونترول اكس كوبي باش نمشي للفيو سلايد ماستر نجي هوني نعمل كونترول هكا نصغرها وهذه باهي هذه باش نرجعها في النواغ خاطر شوفوا بريفيرابل تكبروا فيها شويه اي اما في الكولور ديما نيميرو دو بيت باج تخليوه عادي. دونك تخليوه في النواغ نحيولو هنا التكست اوتلاين اللي هو روج نعملوه هنا باهي وهذه باش نصغر فيها شويه ونسكر. علاش عملت هكا باش تكون ابليكي في لي ديابو الكل. شفتوها هوني جاتني مزيانه اما خاطر الديابو الاول تمهل ولا يا جماعه ولا ما عجبتكمش. باهي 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 باهي. دونك كي تصير لكم مشكله كيما هكا ترجعوا جوست سلايد نمبر تعملوا هكا سيليكسيونيوه ابلاي تو اول شفتوها وتتصلح. معناتها كان فسدتوا فيه ولا معناتها غلطتوا وفوزافي سوبريمي هكا اون باج ولا حاجه جوست تعاودوا لي زيتاب تتريغر. دونك هذا جوست استوس سي افو دو جوي. نجم مثلا ما عجبتنيش بعيده برشا نكليكي على سلايد ماستر نجيبها هكا وهذه نهزها هكا اي حاجه موديفيكاسيون تعملوها هوني ال سورا ابليكي بارتو. هيك علاش معناتها انا عملت هكا شفتوها. دونك سي بون جو بونس كملنا. هذم هما راهو النصائح الكل. سينو هوني تنجموا تكتبوا اسمكم واجلها اسم البروجي نتاعكم داكوغ خاطر ديجا شفتوا هكا في الديابو اللي من بعد تلقاوها هذه هوني. دونك تري بيان. تو نجيو بارتي انيماسيون جيست تسيليكسيونيو اي حاجه ايماج ولا كذا تمشيو لانيماسيون بيان ديابوراما. تو يجيوكم لي انيماسيون تكليكيو من هوني راهو اي فيرسيون باوربوينت تخدموا بها. بربي اللي ما تفرجش في الفيديو يتفرج نتاع لي انيماسيون باردون تاع لي انيماسيون كيفاش تعملوا دي انيماسيون في البلان تاع ليكسبوزي نتاعكم وتفرجوا فيه داكوغ. مثلا هذه هكا باهي من بعد سيليكسيوني هذه مثلا حتى هي نعمل لها انيماسيون كيفها ولا فلوت ان. كان تحبوا تشوفوا لي زانيماسيون باش تكليكيو هوني انيماسيون بي باش يتحل لكم هذا على جنب داكوغ. هوني كيما حكيت قبل سما تكليكي على انيماسيون من هوني على جنب تقول له ستارت اون كليك او بيان ستارت وذ بريفيوس. احنا باش نعملوا ستارت وذ بريفيوس وهذه نعملوها ستارت افتر بريفيوس معناتها واحده من بعد واحده جست باش تشوفوا. دونك لي زانيماسيون بيدي يظهروا فهمتوني تري سامبل. دوا باش نشوف البارتي الاخيره من الفيديو تاعنا شنو تقولوا. دونك بالنسبه للجماعه اللي تخدم بالانجلي به باش نحط لكم الباراغراف هذه before beginning the representation of my project وتسميوا البروجيكت realize it in order to obtain my master degree in research وتسميوها معناتها التيب دو دبلوم. I want to thanks the commission board Mr. وتسميهم لي بروف مستر كذا ومستر كذا for the attention they shown toward my modest work that they agreed to evaluate. I want also to thank at first bien sûr my supervisor d'accord who spared no effort to guide and motivate me to perform to my maximum ability along this project. donc ماذا بيكم تشكروا لونكادرون ميسالش حتى كان ما عاونكش اشكروا في جمله. secondly my co-supervisor Mr. كذا who provided me always with continuous advice and attention to detail to further clear up my idea. دونك هي اللي شنو باش تشكر الجيري ماذا بيك تشكرهم واحد واحد و هيك نعمل لكم كوبي تشكرهم واحد واحد ولونكادرور نتاعك ما يسالش تنفخوا شويه سينو. دونك بالنسبه لي كومونتير تكتبوهم هوني راني باش نطلع هوني الكومونتير هذه باش نحط لكم واحده فيها لونجلي واحده فيها الفرنسي. جو بونس الفرنسي ما عنديش هكا ما شكرتش فيه جوري مي تنجموا تاخذوا جمله من نورمالمون عملتوا الريميرسيمون في الرابور. اي ريميرسيمون في الرابور لازمكم تشكروا الفاكولتي اللي تقراو فيها كيما قلت لكم اول فيديو هبطته في لاشين يوتيوب حكيت فيه شنو تكتب في الرابور نتاعك في الشابيتر 1 في الانترو جينيرال في الريميرسيمون في السومير اوتوماتيك في الكونكلوجن جينيرال في الابستراكت حكيت على الحكايات الكل.
دونك الريميرسيمون وقت تجي تشكر باردون لونكادرور نتاعك، حاول تاخذ جمله وتزيدها هوني اش باش تقول ميرسي مسيو لو بريزيدون، ميرسي لي ممبر دو جوري. هي ليدي سي كوا هما البريزيدون باش يرحب بيك وكل شيء، ومن بعد يقول لك فازي سي اتوا لا بارول، ومعناتها كومونسي لا بريزونطاسيون تاعك باش تقول له ميرسي مسيو لو بريزيدون، ميرسي لي ممبر دو جوري. وهني تسميهم، تسمي لونكادرور نتاعك تقول ميرسي معناتها على ليفور اللي بذلوا معاك وكل شيء، داكوغ. ومن بعد تشكر لي ممبر دو جوري بيان سور. ومن بعد تقول permettez-nous de vous présenter l'ensemble de nos études effectuées dans le cadre du projet de fin d'études intitulé، وتسمي البروجي نتاعك، داكوغ. واللي خدمتوه كانكم خدمتوه في الشركه تقول اكيد لونتربريز اسمها pour la durée مثلا x de temps كل شيء، داكوغ. فهمتوني ولا؟ تري تري بيان. هيك نعمل لكم كولي اني الفرونسي عملته كوبي هونيا دونك في الديابو ثاني. سينو نرجع بالله حاجه مو باش نعطيكم زاده هونيا نوتر بريزونطاسيون. راهو نورمالمون لي بلان كلهم اللي تخدموهم باش يكونوا ديما انترو اوبجيكتيف كونسيبسيون رياليزاسيون كونكلوزيون برسبكتيف، اكثر يخدموا هكا. حتى كي يبدا عندهم دي تيتر ديفيرون في الرابور معناتها في البارت معناتها في الفيرسيون وورد راهم ماهمش لي ميم تيتر مي سي لو ميم كونسيبت. اش معناتها؟ مهما واحد باش يعمل بريزونطاسيون باوربوينت عنده انترو، عنده اوبجيكتيف، عنده سواء يسميها كونسيبسيون بيان رياليزاسيون والكونكلوزيون، وبيان سور من بعد يعمل دي سو بارتي كيما حكيت في الفيديو سي بري. معناتها اللي ما تفرجش يتفرج باش يزيد يفهم. سينو باش نعمل لكم هنا كوبي كولي للبارتي هذه اللي هي مهمه برشا. نوتر بريزونطاسيون سويفرا لو بلان سويفون اللي هو هذا البلان هو السومير نتاع الاكسبوزي نتاعك، وتسمي تبدا تقول nous commencerons d'abord par introduire le projet en présentant la société CASA d'accueil, la problématique, les besoins de l'application. La partie suivante sera consacrée à spécifier l'objectif de l'application. Nous poursuivrons en détail la conception des différentes parties de notre projet et la réalisation, et nous finirons par une conclusion et quelques perspectives. حاجة simple. اما حاولوا كي تحكيو تكونوا اهلاز وما تبداوش. نعرف معناتها سي نورمال واحد يبدا قلبه يدق وخايف، مي بون حاولوا تجربوا تعملوا بريزونطاسيون وحدكم في الدار، تحاولوا معناتها تحكيوا وحدكم وتجربوا تعملوها اون بلان ايكران كيما هكا، وتحضروا لي زانيماسيون ان شاء الله تكونوا فهمتوني. دونك سي بون جو بونس جوست هذه هوني تعملوا لها انيماسيون. دونك تدخلوا لي زانيماسيون تكليكوا هذه مور انترنس افكت وتختاروا انيماسيون اللي تعجبكم. بلا اللي يحب يتعلم يعمل لي زانيماسيون كل شيء تفرجوا في الفيديو اللي حكيت لكم عليه كيفاش تعملوا بلان دو رابور، تو تفهموا كل شيء. ديجا انتوما في كان تحبوا تفرجوا في الفيديو باش تلقاو ديزاين معناتها في الفيديو باش تلقاو التصويره هذه كيما هكا معناتها الانيماسيون هذه. بلي لحظه نوريها لكم كيما هكا الانيماسيون هذه نوار وزرقاء، داكور. سينو نرجعوا سيليكسيونيو نكليكيو هوني على انيماسيون، نكليكيو على هذه ليفير اللي هما لي زانيماسيون دونطري وتختار مثلا سبيرال تجيك هكا كاين هذه. شوفوا جربوا الانيماسيون اللي تعجبكم اختاروها سي تو. دونك فوالا الفينال نتاعنا. انا بيرسو تعجبني حاجه هكا، ماذا بيك تخدم حاجه سامبل. صحيح انا ثم برشا دي تومبليت في الانترنت راهو تنجموا تخدموا منهم. تو نعمل لكم فيديو ان شاء الله بعد هذا كيفاش تختار انت تومبليت من الانترنت وهكا تاخذ منها جوست دي معناتها دي تروك دي بارتي وتلصقهم في الخدمه نتاعك، داكوغ، باش تخدم خدمه مزيانه. وبيان سور شوفوا هونيا بلي باش نزيدكم حاجه ما كنتش باش نزيدها ما تو باش نزيدها. هيك نعملوا باج شفتوا هذه هكا مزيانه في النوار. اما من بعد مثلا نجيو هونيا هيك نمشيو للفيو نعملوا سلايد ماستر نعمل ديزاين جديد باش نكوبي هذه كوبي نجي في الباج هوني. استنى اول حاجه سيليكسيون كيما هكا ولا نعملوا هذه دوبليكي به. دونك عملت دوبليكي معناتها جلي دوبليكي وبدلت فيها موديفيكاسيون طلعت فيها الفوق شفتوها هي. دونك وخليت هي نفسها عملت كلوز. توا كي نمشي لهوني للنيو سلايد نلقاهم دي موديل جدد. فهمتوا كيفاش معناتها باش ما نقعدش انا خدمتي. استنى سوبريمي نعمل نيو سلايد وندخل هذه نزيد واحده اخرى. دونك هونيا نجم نعمل البلان تاعي هيك نزيد نوريكم. نمشي لهوني نعمل كوبي هيك نعمل كوبي البلان باش هكا توضح لكم التصويره وبرا. ها كنترول اكس
بون باش اي كونترول اكس نجي هوني نسيبريميها جست باش تشوفوا فهمتوا. هوني هات نكبروا هذه البلان باش تاخذوا ايدي وبرا على الديزاين. معناتها نتوما تنجموا تعملوا ديزاين وحدكم من غير ما تستحقوا تمشيو تيليشارجيو. دونك هذا نسيبريميو هذه. فوالا البلان تاعنا بربي ماهوش مزيانه. نعم. دونك سي افو دو جوي. بربي نزيدكم استيوس اخيره. دونك سيربريز قلت لكم عليها. الخدمه هذه اللي خدمناها مع بعضنا تلقاوها في نجي هوني مثلا نكتب كاري بلو ولا تكتبوا اي حاجه. راهو انا جست هكيك وبرا معناتها مش نختار مثلا ان ديزاين بلو عجبني مثلا هذا هكا حاجه سامبل حاجه. نعمل انغيستري ليماج enregistrer نعمل هنا ouvrir afficher dans le dossier نعمل copier CTRL C نمشي للخدمه نتاعي هات نمشي للفيو ونمشي للسلايد ماستر باش نعمل ديزاين جديد. دونك نجي هوني دوبليكي ونجي نحي هذه نوار ونعمل CTRL V. باهي نكبرها شويه نكليكي عليها دو فوا. حال الكاليتي نتاعها خايبه نعمل غوني نكليكي دو فوا ونعمل غوني وغوني باش ناخذ منها بارتي. باهي سي بون. نجي مثلا هونيا هكا حتى نكبرها شويه داكا ونجبد هكا ونعمل كلوز. نجي لهوني جو في اجوتي نيو جوست باش تشوفوا برا اش بيه سي با مال. راكي تعملوا استنى باش نزيد باش تراوه بالباهي. انا باش نعمل كونترول ا جو في كوبي كل شيء نعمل هوني كونترول في جوست باش تشوفوا الفرق وبرا كي تعمل انت با مال. تنجمو تصغروا فيه معناتها تمشيو للفيو سلايد ماستر ناخدو هكا بارتي صغيره برك منه. ممكن التصويره ما هيش طياره مي جو بونس فهمتوني فهمتوا ليدي داكوغ. مزيان صحيح ولا لا. المفيد كان عجبكم بربي اعملوا لي جيم. نحب اي واحد يتفرج في الفيديو يعمل لي جيم ويكتب لي هو شنو يقرا. نحب نعرف انا لي فولور نتاعي اسكو يسون اون تيرمينال وشنو لي برونش اللي متبعينه معناتها الدبلوم اللي تحضروا فيه. ميسالش قولوا لي خليني انا نحب نتعرف عليكم خاطر فريمون ميرسي بور لو معناتها الكلامكم المزيان سواء الميساجات اللي يجوني في الانستغرام ولا اللي يجوني في التيك توك. اللي مش متبعني في التيك توك يتبعني راني ديما نهبط دي زاستوس هكا وفازات تسهل عليكم الخدمه. وميسالش احكيو على صحابكم عليا فهمت عاونوا بعضكم. سينو فواسي الخدمه الفينال ان شاء الله تكون عجبتكم. نعرفش معناتها هذا هو اللي تلوجوا عليه مي بون كوراج للناس الكل وان شاء الله يا ربي ديمونسيون تري بيان اونورابل. وبربي اللي يتفرج في الفيديو عاونوا وقل لي معناتها وكو جو سويت بون شانس وربي معاكم ومع الناس الكل وبالتوفيق ان شاء الله. وكان عندكم دي كيستيون نيزيتي با. يلا على بروشين.